وزوجك الجنة إني لم سو ألسبت أرجنا كنبا فكلا من حيث شئتما داود ديا تالي أرجنا كنو الدمركية ولا تقرب هذه الشجرة الكانا سون ألي سدياني يرولا فتكونا من الظالمين السنابلا تونير مولكم من بكلفان تونيلاتي أدكو إبليس بلانتا كسجد آدم باو إبليس بلانتا كسجد آدم باو أتكو أتلف سياتا آدم تي bari adama fanan ala kale dum argana kana from isa ko be ke barkana yiro dum fa waswasa lahu ash-shaytan shaytanu nati wiswasa liyubdi lahumā in kama sabankan dirike ma falna wuliya mimma bu anhuma ma min sawatihima in ay bolla sutura argana sutura fano min be bala shaytanu naftaka wala wuri bala wa qala nata fu adama ko anin hawa ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة المالي مالي فتنني يرولا إلا أن تكونا ملكين فألبك لكم ملائكة فلا أو تكونا من الخالدين ولا ألبك لكم هم بداما فو ألتفانا قدك ألبك لكم ألفا مدرون وقاسمهما أكلتي إني لكما من الناصحين كنت إبليس دي ناتكا كنت ديالفو عليه jama baka fo ni aje adama iblis la kumo moy katu adama kalite iblis kalite ye ala tolla imami la ko mose kali ala la atrafa niaro ala ko fadallahu madhurur ay kyodiro ke ay tilni marasoka falamma dhaqa ash-shajara kabirin adama nin hawa yiro nyinne badat lahumā sawatuhuma ingay bo nata banke algara sidifano be boto bala وطفقا إفروت والنيامة يخسفان عليهما من ورق الجنة إبي إلى أرجنا جنبه من بيك ولتا كاموري فمنا بريسين عيبو لسطورة وناداهما ربهما ودين كراتو لإمارية كلي أكويكو ألم أنهكما عن تلكما الشجرة مناتو الآدم فما آدم إني لمسو فما الفتن ويرو دمولبا وأقول لكما نغني فاليكو إن الشيطان لكم عدو مبين لكما عدو مبين والشيطان مؤلف له جولة من الجوية ببانكير فما وكبا قال آدم نهواكو عليكو ربنا ظلمنا أنفسنا ألن تلدن أنفعتو نيله وإن لم تغفر لنا نيما ينفعني وترحمنا يبلفني لنكونن من الخاسرين بترلا كسر جمل لكم قال على كوي ولنيامكو أهبطوا علي كبو أرجانكم بعضكم لبعض عدو الدول بكلا دولي جاول التي ولكم في الأرض مستقر سرد دينكرا بالي بانكو كم ومتاع إلى حين أن دندها فنم بالي كذا فجني ألا سايوات بسيلة قال على كويكو أرجان السايات ودبر فيها دنياكم تحيون البلولة وفيها تموتون أن البفال جيلة فنم ومنها تخرجون أني بالفندن لفنان كبو أرجلا كبو دنيا لكم يا بني آدم هيئة الآدم جمل قد أنزلنا عليكم لباسا ألا لونكو مستر فانو جندي ألكن يواري سوآتكم من سالين غيبو لشترا وريشا نجتيو لفنان جندي ألكن ولباس التقوى أنين ألنيا سلان سجفانو ذلك خير ولم عليك خيروتي ذلك من آيات الله يمبك أبو الماري الآية التي لعلهم دوبي يتذكرون ملسكوان يا بني آدم هيئة الآدم ديمولو لا يفتننكم الشيطان الكانس الشيطان يا لفتنة كما أخرج أبويكم من الجنة كو أيال لولو لا فلول بني الجنة يامن ينزع عنهما لباسهما إلى أرجنا ستيفان ولا بندي بدل ليريهما ينكم أسيجير سوآتهما إلى عيب الله إنه أرسل لهم الشيطان ده يراكم هو أتى الشيطان كالجل وقبيله أن أديما لالو من حيث دينكرات لا ترونهم أتل بك يمينتو إنا جعلنا الشياطين أولياء انت على الشيطان كديمالات للذين مولي لا يؤمنون منهم الإيمانية وإذا فعلوا فاحشة نيكو جوك قالوا إكافكو وجدنا عليها آباءنا نمفال ترى إكاينكو جوك
والله تعالى أمرنا بها أي أمر نينكو جاولال كلا نيما كلا ريا فلوتو مول بي يمني على كي كتامل لمانيا كي كتام مول كلندي القرآن دوماندين لندو ابن مسعود بمول كلندو لني القرآن أبو جهل بدندرين أبي لما يولا كبيرين أيين آيو كرام وإذا فعلوا فاحشة نيكو جاوك قالوا وجدنا عليه آباءنا يسحبون من فعل تراكن والله أمرنا بها على الذي أمر قل كلا فويك إن الله لا يأمر بالفحشاء ألا بك مو يأمركم جولة أتقولون على الله ما لا تعلمون فدهم ألككم على الله علما من لهم كبيرين نين آيو كان أبو جهل تفندي كولي نما كم فاتوا كويكا كوما كومال إيقاتل كوما كوما ودين كرار قل كلا فويك أمر ربي ما ليو يأمرك من ولم بالقسط تلين الله وأقيموا وجوهكم على لنياتلين عند كل مسجد مسجد الله وادعوه على ذا المخلصين له الدين كدين خلصا عليه نعم كدين خلصا عليه كما بدأكم تعودون على يعرفون يامين أبالمرون لول نياما فريقا هدى كفودول بيه والكندا وفريقا حق عليهم الضلالة دول بيه في البنتيال حكاياته كفودول كنتو إنهم اتخذوا الشياطين أولياء الشيطان لك إبليس مولتي من دون الله على فريجة ويحسبون أني بيكرين أنهم مهتدون قتلوا إبي كنرن يا بني آدم هي أنتم آدم دينولو خذوا زينتكم على الله بريدون كنيما لتا عند كل مسجد كتام سيرو مسيرتو وكلوا الدمرك واشربوا اليمين ولا تسرفوا الكان لنا تنبك إنه لا يحب المسرفين أنا من لفي دانا تنبلال كان ينفعكو أرجمالونا نياتا نمو إنيانتا ستفانا پرند نيا دندرون مولبسا نيكتا جمسالول ستفانو يتركركري ميانونكو نيبي على المسيول ولنا جمالونغلو ولي كيلا پري فيمت ميانونكو مولي أسولي كو نيند أكتا جمسالول alako alalla pare nyima luta kata alalla mishiro andum alalla wofonye wala dalila koyote ko ala man la fika fo ko ngata de teli ngata manyeri ngata fenkel kombe nyami nay bala lafta min wala nimbati ala bayina wato ngata seneyari na pare nyima lu sakoni bitara mishiro to qul kilafo moliyako man harrama zinata allahi allati akhraja li ibadihi jamana si alla nyim pare fe nyima min ay funtindi ala jongol mumebe والطيبات من الرزق أنين هذه ديما قل كلا فوي هنبي هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة أفويكم مؤمن لمانيات ألالا نين دنيا بلوكم نين برين يمان وبتركر وليسن القيامة كذلك نفصل الآيات كآية الفرنفانسة ولا نعم لقوم مولي يعلمون من سكي لنات قل أفوي هنبي من حرم قل إنما حرم ربي الفواحش ما لي من حراميان دي والمكوجة والتي ما ظهر منها وما بطن من بانكيتا أن من نوتا والإثم جنوب فنان أيو حراميان دي والباغية أن دن تنبو تنبال يقول بغير الحق تونيا تنوكا وأن تشركوا بالله ما أنهم أي حراميان دي كفين دين ألالا لم ينزل به سلطانا دليل من جاركن كو ألينت من كلا بطول كرولا وأن تقولوا على الله ما أي حرام ينلفنا عليكم فعل قوت لا تعلمون المن من لهم شو أبارك اسمعني إن شاء الله